كيف تجي انت تحكي معاه ملاذ تقول له ان شاء الله لاباس ان شاء الله درا شنو هكا وتبدا تحكي معاه يقول لك بون انا حكيت لك ايه انت زاده احكي لي معناها علاش دونك لهنا لا بون ديستونس هنا انا كيفاش باش نحكي معاه دون بار دوتر بار معناها سي فري كو انا معناها باش نقول له جي با لو دروا اللي انا باش نحكي لك على في بيرسونيل نتاعي يقول لي مالا انا جا لو دروا باش نحكي لك تحسوا كوم سي توبليج انك كيما هو حكي لك انت لازمك تحكي له كوم سي حياته وقفت حياته هي كالاربع الحيوت نتاع السبيطار سكيل في هو il va se projeter comme si il va continuer à vivre à travers toi. اسمعني كي نادي عليك فكرني بغزرة عيني في بيتي عديت الليالي وحدي نستنى فيه. اسمعني كانت علول مجرد تظاهرة تصير في العبدلية، الهدف منها جمع تبرعات لفائدة الجمعية التونسية لمساعدة الصم قبل ما يتلموا الأعضاء المؤسسين في أول فرصة ويكونوا جمعية اسمعني بالضبط في 8 أبريل 2011. أيامات الثورة لازمنا وقتا ندخلوا في ليزوبيتو. عندنا أنا ميا نو اللي هو شيف سيرفيس في شرنيكا اتصل بينا باش يحب شويه معاونه باش يكونوا فما دي بينيفول نعاونوها ايام الثوره فما برشا جرحى فما عباد المرضى اللي راقدين غاديك زاد حاجتهم زاد بيعانه خاصه وكل بدينا نعاونوا وقتها قبل ما نعملوا معناتها نأسسوا جمعيتنا جوريديكمون بدينا ديجا نخدموا بعد قلنا علاش ليه ما نعملوش نحن جمعيه اسمعني اللي تهتم بإعانة المرضى المستشفيات العموميه متكونه من برشا افراد. لأن كريمه الاسود عبد اللطيف الزوايدي اللي هو رئيس الجمعيه مونيك فاساغ اللي هي نائبة الرئيس نضال ستاليا اللي هو سكرتير جينيرال احمد مكي اللي هو ريسبونسابل كا سي كمال دقيش اللي هو جوريست متكونه زاده من اكثر من 150 بينيفول متكونه زاده من اميره اللي هي ريسبونسابل تيران دربالي. أميرة متحصلة على إجازة في التصرف في المؤسسات المالية. أول مرة سمعت بالجمعية كانت بالفيسبوك وبدأت معهم كمتطوعة في مارس 2012 واليوم أميرة تخدم في اسمعني كمسؤولة ميدانية. أنا اللي هي بالسبيطارات في الجمعية دونك نتلهي بلي بينيفول جو في لي كورس نشري اللي نستحقوه في لي كازي نتاعنا في السبيطارات دونك اليوم لهنا باش نبداو نقديم شنو نسحقوا في لي كازي. خدمة أميرة أغلبها في الأسواق والحوانت والمكتبات وفي أي بلاصة نجم تلقى فيها كل ما يستحقوه الصغار. باش نمشيو للجروسيست اللي نمشيو من عنده لي خياط كولور اللي نعملوا بهم لي زاتوليي في السبيطار نتاع صغار. مستانسين بينا هنا خاطر ساعات حتى يعطيونا دي كادو يقول لي مثلا هذايا محلول حتى ناخذ فلوس تهز وتعاود تجي ديما يعملوا لي زاد سوم باهي. نعرف اللي فما جمعيه يعني معاقين هكاكا المرضى في السبيطارات تاع المرضى السبيطارات. اسمعني كي نادي عليك. أميرة إكزيجونت برشا في القضية، نجم تعدي ربع ساعة باش تاخذ باكو أقلام ملونة على كيفها، يعجب الصغار وسومه مقبول. نشري لهم ديما منسج ما توا سي بون نورمالمون عندهم، مرات نمشي نزيد ان باكي. منسج في السبيطار خاطر الصغار ان فيت في السيرفيس بيدياتري نتاع شارنيكول، الصغار يقعدوا لونغ ديوري معناها يقعدوا يوصلوا حتى 7 سنين 8 سنين هما في السبيطار خاطر يعملوا دياليز. دونك يقلقوا دونك نحاولوا ماكسيموم نبدل كل مرة نشري لهم حاجه جديده اون اكتيفيتي جديده باش جوست باش ما يقلقوش. اسمعني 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 رجال اسمعني. ومع القضية التليفون ما يسكتش، يلزمها تتبع كل شيء وين وصل وتثبت فماشي حاجة ناقصة ما خذتهاش. فكرني خليش معاك كي تضحك نضحك معاك. اسمعني بقلبك لحنين قلبك لحنين استنيتك تجيني سنين يزيني
من الحانوت لول ديجا عبيت ساك وتعديت للي بعده. النهار مازال كي بدا والليسته مازالت طويله. رتحني نفرح معاه. هذا سي ان غروسيست اللي يعمل اللي يبيع القصص وكل شيء، دونك ديما يحسب لي كايني مكتب يشري يضحي لي البخي نتاع القصه، دونك ديما نجي هنا نختار قصص. باش تختار قصص يمشيو مع مختلف الأعمار ويحبوهم الصغار مش سهل، ومع التليفونات اللي ما توفاش لازم برشا تركيز. اسمعني اسمعني مانيش باش نشري لهم الوحده هذوما اللي في القسم، خاطر تفكرهم بالمكتب، دونك هما بما انهم يمشيوش المكتب يمكن بتدخي يحسوا. فكرني خليش معاك. القضية بريسكو فات والساك ولات زوز. بين حوانة اللعب والديكور يتعدى نهار خدمة المسؤولة على العمل الميداني بجمعية اسمعني. اسمعني اسمعني رجال اسمعني. فكرني خليش معاك كي تضحك. خرجنا. فكرني خليش معاك كي تضحك نضحك معاك. هذايا شي سكامة مثلا. ينادي على روحي. اسمعني كي نادي عليك، فكرني بغزرة عيني في بيتي عديت. وصلت أميرة للبيرو محملة وين تستنى فيها ماريون باش تعاونها في تنظيم القضية. C'est Marion Pivoli, ma collègue. C'est la responsable de terrain de l'association Smani. Depuis novembre, maintenant, je suis responsable développement de l'association. Et voilà, donc je travaille avec Amira tous les jours à développer l'association, le travail avec les associations partenaires, voilà, mettre en place des nouveaux projets, chercher des financements. Voilà, toutes les actions d'autofinancement qu'on peut faire aussi, je les développe avec mes collègues. Ce sont les casiers d'Asmani اللي موجودين هنا. نحطوا فيهم القضية وكي نحلوا ان autre service نهزوا ان كازي نحطوا في السيرفيس اللي باش ندخلوا فيه جديد. On est toujours dans le tout premier hôpital où on a commencé, qui est l'hôpital d'orthopédie. On visite les personnes âgées, on passe du temps avec elles, on distribue du thé, du café, des journaux. Et puis ponctuellement, plus ou moins une fois par semaine, on fait quelque chose d'un peu plus festif, on va dire. C'est souvent les clowns parce qu'on a une super équipe de clowns et les enfants adorent. الجمعية زادة قائمة على أكثر من 150 شاب وشابة متطوعين باش يكونوا على ذمة المرضى، يطلوا عليهم ويتفقدوهم، يمدوا لهم الماكلة، يحكيوا معاهم ويونسوهم في السبيطار. وقت ما تبدا متفاضي اون فوا باغ سيمين دو فوا باغ سيمين تحكي الكل هي شنو باش تمشي تلقى مرا كبيره ما تنجمش تمسح العرق على وجهها، تحب كاس ماء ما تنجمش تقوم، دونك انت باش تعاونها على حاجه ما تستحقش برشا مجهود. فوالا لو مورال وكاها. قسم الأطفال بمستشفى شارل نيكول هو من أهم البلايص اللي تنشط فيها الجمعية، وين ينظموا حفلات يتلموا فيهم المتطوعين ويعملوا أنيماسيون للصغار، ويحاولوا على قد ما ينجموا يفرحوهم ويخرجوهم من جو الطب والدويات وينسيوهم في المرض حتى نهار. كي تضحك نضحك معاك. اسمعني اسمع اسمعني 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 رجال اسمعني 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 اسمع اسمعني اسمعني رجال اسمعني. فكرني خليش معاك. Les bénévoles, bien sûr, sont des bénévoles volontaires. Ils jouent à Asmani. Ils jouent Dima Asmani à travers la page Facebook ou la télévision ou quoi. Donc, on fait Dima des recrutements dans les bénévoles. Les bénévoles, on les recrute sur formation. Ils font une formation en terrain. Les narquis ou l'enfer, ils ont fait un chien, les hommes ou يلبسوا دي تابليي كيدخلوا للسبيطارات ويجيو ديما بحث الصغار ولا الكبار، كل واحد وين يحب يمشي لنا سيرفيس يحب يجي. وبالصدفة اليوم مع اسمعني كانوا زاد حاضرين تلامذة ليسي بيلوتاريانا. احنا هون في اطار نادي العمل التطوعي، معناتها جبنا تلامذات باش يدخلوا الفرحة على
نجمهم ينشطوا. وكيف تتلم طاقة الشباب مع العمل الخيري مع تلقائية الصغار ما ينجم يكون الجو كان حاجة هايلة برشا وتصاور تغني عن كل تعليق. The cat wished that it was a bee. The turtle wished that it could fly really high into the sky, over rooftops and then dive deep into the sea. And in the sea there is a fish that has a secret wish, a wish to be a big cactus with a pink flower on it. And in the sea there is a fish that has a secret wish, a wish to be a big cactus with a pink flower on it. And the flower would be its offering of love to the desert, and the desert so dry and lonely that the creatures all appreciate the effort. نهار آخر تعدى مع اسمعني، ومن غدوة هزتنا أميرة للمخزن الثقافي، الفضاء اللي ديما بيبانو محلولة الكل من يخدم المصلحة العامة ويفيد البلاد، وغادي لقينا لمة من نوع خاص. هذوما لي بينيفول اسمعني ومعاهم أمين بن علي لا بسيكولوج دو اي فولونتير افيك لاسوسياسيون اسمعني، يجيو جوست باش يقعدوا يحكيو على لاكسيون تاعهم في السبيطارات وعلى لي زيكسبيريونس نتاعهم مع اسمعني. دونك يعملوا عندنا دو جروب دو بارول في الشهر، دونك تختارهم اللي تختارهم ايميل سولون ديسبونيبيليتي نتاعها، وكهو يتقابلوا لي بينيفول يتعرفوا على بعضهم ويتعرفوا، وتحاول ايميل تعاونهم باش تكون لاكسيون نتاعهم باهيه في السبيطارات. برشا مرات صاروا لي الحاجات هذوما، كيف تجي انت تحكي مع ملاذ وتقول له ان شاء الله لاباس ان شاء الله درا شنو هكا، وتبدا تحكي معاه يقول لك بون انا حكيت لك ايه انت زاده احكي لي معناها علاش. دونك لهنا لا بون ديستونس هنا انا كيفاش باش نحكي معاه دون بار دوتر بار، معناها سي فري كو انا معناها باش نقول له جي با لو دروا اللي انا باش نحكي لك على في بيرسونيل نتاعي، يقول لي مالا انا جي لو دروا باش نحكي لك. تحسوا كوم سي توبليج انك كيما هو حكي لك انت لازمك تحكي له، كوم سي حياته وقفت، حياته هي كالاربع الحيوت نتاع السبيطار. سكيل في هو il va se projeter comme s'il va continuer à vivre à travers toi. When the women with their stolen graces. بعد المخزن اسمعني وباقتراح من كلوب ناتيفانت نظم حفلة بالمعهد الوطني للعلوم الفلاحية وعائداتها ترجع للجمعية. To their daughters with fake faces, I will be the one who loves you most. أميرة في وسط الجو ما تعرفش الراحة، ووقت اللي الناس الكل تشطح هي باقي تحكي على الخدمة. Hurt you. I will be the one who loves you the most. Alright, I will be the one who loves you the most. بعد الدي جي البارتي الثانية كانت مع مجموعة جولترا اللي تعاملت مع الجمعية أكثر من مرة ومن المساندين الرسميين لاسمعني. لينات الكلوب ايفينمونسيال تاع لينات المنظمة الحكاية تبع اسمعني زاد لاسوسياسيون اسمعني اللي اون اسوسياسيون كي اوفر بور فوالا بون كوز اون فا دير، خاطر الصغار اللي في السبيطارات وكذا الوحدهم ابوندوني دونك فوالا انا جينا وماش برشا عباد خاطر ماكلة بعضها البلاد شوية بون سافا. يا ما درتي ورا بيزي وسا لا اندرجراوند تو سيتو مكمله اول ذا ناين سكول بلاش ميديا واللي يسمعني تو باش يفهم الحكايه هذيك. اول ذا ناين سكول فوالا. شويه ما افيكاس كمان.
سكرني غزال يبلد مشيرة ومش كوال يا وقاري وبركة تحت الحيط يا وسهل زهي معاه الحال. اليوم ليفينمون هو ريغات سوليدير في سيدي بوسعيد، الأول مرة في تونس، سباق متاع فليك يمشي وعايداته لجمعية خيرية. ايفينمون تنظيمه ما جاش بالساهل، وعلى ذاك رغم الطقس الخايب كان من شبه مستحيل تأجيل الريغات. توا نحن في بورت سيدي بوسعيد وعندنا الريغات سوليدير اللي او بروفي داسماني. هي ان فيت سي اون كورس دو فواليي اول مره تصير في تونس او بروفي دون اسوسياسيون. فما كورس باش يخرجوا مساعتين لي فواليي باسم لي سبونسور لي باتو فيهم لي سبونسور. فما ترامبولين، فما شاتو غونفلابل، فما باربيكيو، فما لا بوفيت، دونك توت لا جورني. البلانشي تعملهم كيف كيف، البلانشي تعمل لهم 3 مانش في الانفونتاري. اوبتيميست لي بتي باتو بتاع الصغار اللي هما سور لا بلاج، وعندنا البلانش اللي هي هذيا دونك تويك الصغار باش يعملوا الكومبيتيسيون بتاعهم. باركور تاع 100 متر با بلوس، خاطر ريح قوي وموجه دونك على الصغار. دونك تلقاو البافيون في البحر. دونك شو تعملوا بري رومونتي فونتاليير بري اريفي. باش تعملوا 2 مانش. يوسف فهمت ولا نعاود نفسر لك خويا؟ تكون ما فهمش حاجه. C'est le bateau de sécurité de la régate نتاع l'optimiste. توا احنا باش نعطيو لو ديبار و on va poser le parcours ونعطيو الديبار. نعطيو الديبار et ensuite on va معناتها arbitrer la course et assurer la sécurité نتاع les régatiers اللي باش يعملوا la course. نحط في البوي ديجاجمون تاع الديبار، ونحن باش نعملوا الكوميتي نحطوا ليني الديبار الاخرى من غاديكا ويقفوا لهنا سور لا ليني نعملوا 1 مينوت 2 مينوت لو مينوت دو ديبار، يعني 1 مينوت دو بريباراسيون بور الديبار et l'autre minute il sort يعني توب ديبار. Trois, 2, 1, توب. ومع الريح والموجة القوية بداو لي كورس. الجو كان حاضر في البحر كيف ما على الشط، والمنافسة كانت قوية. avec Shaima Chameri qui s'avance vers la bouée. À la suite c'est la voile numéro 131. اسكندر ممبر دي كوميتي واللي علق على الكورس في الأصل هو صاحب فكرة الريغات. نعملوا في المانش نتاع ريغات دو كارتاج في معناتها هي 3 شهور التالي. دونك كنا دونك قلت با علاش ما نعملوش الريغات بور اون اسوسياسيون باش معناتها تربح فلوس وكل شيء. دونك اللي خلقت الاسوسياسيون سمعني قالت لنا سي بون معناتها انا عندي اسوسياسيون نجمو نعملو معناتها اون بو faire une régate pour au profit de l'association. C'est parti de cette idée là
Et donc on a développé, on a tout préparé. Ouais. Now don't it always seem to go that you don't know what you got till it's gone. الصغار كانوا يلعبوا في الشاتو غونفلابل وتوا فما دي فامي يجيو يعطيونا فلوس اما هي رمزيه 5000 باش تدخل في الكاس نتاع الجمعيه ونعاونوا بهم الناس اللي تستحق. هما يتفرهدوا ويفرهدوا الناس الاخرى. اليوم ساعة الطقس اللي غالب جا مسحب وريح ينزل باكات اما ليفينمون لي ميم سي ان بون ايفينمون كي فودري ريفير. Et le classement, t'as l'optimiste ou le blanche à poil. Donc ça s'est fait en 3 manches. On additionne on additionne les résultats de chaque manche et on obtient un résultat en points. Et celui qui a le moins de points, يربح la compétition. والباتو الرابح اليوم هو باتو باسيون اللي ليكيباج نتاعو الكلهم بنات. Un bon événement, la mine à la belle école. C'est une occasion pour aider les orphelins. C'est une occasion pour aider les orphelins. C'est un autre genre d'événement. C'est pour la première fois que ça arrive en Tunisie, une régate solidaire pour aider les jeunes pour un but, mais pour une vie meilleure, qu'ils voient un jour meilleur. Nous, à travers du travail consulaire, on a découvert que même pour certains Belges qui sont des résidents ici, il y a assez de problèmes pour être soignés. Souvent, ils sont tout à fait seuls et ils ont besoin d'un partenaire pour l'accompagner. Et cette association, on a vu qu'elle fait son mieux pour vraiment aider les gens qui ont besoin de support, quoi. Là c'est le moment du cocktail, donc on va surtout la remise des prix. Donc on va remettre des prix aux meilleurs régatiers de la journée, des trophées et des cadeaux. Et on va en profiter pour boire un coup, des jus, des sodas, manger un peu, et voilà. Oui, bon, pour la 25e fois, merci beaucoup à tout le monde d'être là. Sans vous, il n'y aura pas eu de régate. Donc, merci beaucoup. الحفله وفات وربحوا لي سبونسور نتاعنا دي بري فما دي فواياج فما دي ويكاند فما دي مونتر وكل شيء دونك ميرسي à tous nos sponsors وميرسي à تلفزة تي في d'être présent معنا الايامات هذوما الكل وميرسي les bénévoles les responsables de l'association وميرسي لغسان برشا برشا برشا. Alors on danse. Alors on danse, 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 et ben y'en a encore.